السلام عليكم الخوت، تحياتي مع عبد الجوكر وعاش الملك والله يشافيه لينا. بغيت نوصل واحد الرسالة لدوك الجزائريين، دوك كراغله، اسمعوا البواله تاع التيرانات، اسمعوا اللي كيف فيما مشاو كيخلوا الفضايح. اسمع، حنا راه واعرين عليكم وبزاف بزاف. المغرب، المملكة المغربية واعرة عليكم، والصحراء مغربية باش ما بغيتي، باش ما بغيتي، فهمتي؟ حنا نتوما كنتو كتشدوا الصف على الحليب وكتشدوا الصف على كذا، حنا عندنا داك الشيء غا موجود. شوهتوا اصاحبي، جايبين معاكم اصاحبي بالي تاع الجدران، مدخلين معاكم ال terrain الكراطن بحال ما عندكمش اصاحبي تمايا. ياك بعدا جيتو كليتو وشربتو، وبالنسبة لداك الشيء اللي درتو راه حنا اللي خليناكم درتو داك الشيء، وما كهودنا لكم حنا كو حاجة اخرى. ولكن غنخلي لكم واحد ال message زوين، او واحد بحال دابا بحال نتوما كتلوحوا في ديك الفيديو ديك خونا الدراري ود اسر اللي ضربتوه بصمته. رجعوا الفيديو مزيان، راه ما ضربتوه ما والو، ما جاتش شي. ولكن شوفوا هذا الفيديو هذا، واش بالك في هذا الفيديو المعلم؟ هو حيد الصمته، حنا حيدنا ليه سلا والو. اقطع الله يدير الخير وسلم لي على عمي عمو.